السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بسم الله ما شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده مع فيديو جديد في القناه. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا كنتي اول مره كتشوفي القناه ديالي مرحبا بكم، اشتركوا في قناتي، ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش تخليو لي لايك وكومونتير. اليوم ما شاء الله غادي نشارك معكم طاكوس منزلي 100%، يعني غتحضروا في المنزل مع خبز التورتيلا اللي حتى هو كتحضروه في المنزل بطريقه سهله وكيجي ناجح. نتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، ما نطولش عليكم الفيديو، نخليكم مع طاكوس منزلي. غادي نحتاج ان شاء الله، عندي هنا 4 ديال الكؤوس ديال الدقيق القياس ديال كاس العنبه، وغنضيفوا عليه شويه ديال الملحه ومعلقه صغيره ديال السكر سنيده. وغادي نخلط هاد المكونات مع 4 ديال الكيسان ديال الماء حتى هما القياس ديال كاس العنبه. غادي نضيف 3 الكؤوس، والكاس الرابع غادي نخليه جانبا حتى نخلط هذا الخليط، وغادي نبدا نضيف بشويه بشويه. بالنسبه لهاد العمليه ممكن ديروها في خلاط كهربائي او ممكن ديروها هكا بيديكم، يعني على حسب نتوما وشنو بغيتو. انا هنايا بعد ما خلطت الخليط ديالي دوزتو من الصفايه باش نتفادى هذوك الحبيبات ما يبقاوش ليا. وغادي نضيف هنا ملعقه كبيره ديال الزيت المائده. غادي نخلط الخليط ديالي مزيان وغادي ندوز باش نبدا نطيب. المقلاة هنا كتكون ساخنه، غادي نفرغ واحد المغرفه بحال هكا بحال الشكل ديال الكريب، وغادي ندورها على المقلاة باش تجيني بشكل دائري. ما كنقصش البوطه بزاف البنات، يعني كنخليها شويه لان هي غادي تساعدنا باش نتنفخ. يعني هنا انا راه مزربه الكاميرا باش ما نطولش عليكم الفيديو. غادي ملي كيتشكلوا فيها هاد الفقاعات بحال هكا كنقلبوها على جهه الاخرى، يعني ما كنطولوش بزاف، واحد 10 ثواني حتى 15 ثانيه وكنقلبوها، يعني كنبقاو كنقلبوا حتى كتبدا تنتفخ لينا ينتفخ لينا هذا الخبز ديالنا. ونحاولوا الا كانت عندنا المقله خفيفه اننا نبردوا المقله، وقت ما سالينا وحيده هكا نبردوا المقله بالماء، غير الماء ديال الروبيني باش ما كيتحرق ليناش الخبز ديالنا. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا كتنتفخ. وغادي نوضعوها فشي سيرفيات بحال هكا، شي سريبيطه، باش نحافظوا على الرطوبه ديالو ما يقرمش وما يبسش لينا. صافي بهذا الشكل فهو راه واجد. كما قلت لكم نوضعوه في شي سيرفيات باش ما يبسش. غادي ندوزو هنايا الحشوه. غادي نحتاج هنا تقريبا عندي واحد 200 غرام ديال صدر ديال لادان. غنضيف عليها ملعقه صغيره ديال بودره الثوم، ملعقه صغيره ديال لاموطارد، عصير ديال الحامض، خديت غير نص حامضه العصير ديالها، لاصوص ديال الصوجا، سكينجبير، ملعقه صغيره ديال سكينجبير، الملعقه راه غير ديال العطريه البنات، يعني ملعقه صغيره ديال سكينجبير، ملعقه صغيره ديال الابزار، ملعقه صغيره ديال الفلفل الاحمر، والملح. ما نحاولوش نكثروا الملحه حيت لا موطارد عندنا اصلا مالح، يعني غنديروا غير شويه ديال الملحه. وفي الاخير زيت الزيتون. غادي نخلط هاد العناصر كلها ونوضعها في كل البوطه، يعني غادي نجهد من البوطه ديالي حيتاش الدجاج كيطلق الماء، ما بغيتوش يطلق ليا الماء، وغنبقى نشحر فيه حتى كيطيب.
هنا البنات ما تصورش هي اللقطه اللي زدت فيها الياغورت طبيعي. الا ما كانش يعني الا ما كانش عندكم القشده الطريه ديروا نصف كاس ديال القشده الطريه، ما كانش عندكم عوضوها بكاس ديال الياغورت. هنايا خديت مقلاص وضفت فيها شويه ديال زيت المائده وضفت عليها البصل. هنايا قطعته قطع صغيره وغادي نضيف الكفته. غنسناو البصل حتى يدبل وغادي نضيفو هنا الكفته ديال لانداند. هاد الطاكوس غنديرو ميكست، غادي نضيف عليها حتى هي العطريه، شويه ديال الملح، سكينجبير، القزبر اليابس، معلقه صغيره ديال القزبر اليابس ومعلقه صغيره ديال الكمون ومعلقه صغيره ديال الابزار. بالنسبه للقياس فانا درت قد الكفته قد الصدر ديال الدجاج، 200 غرام 200 غرام. هنايا معلقه صغيره ديال الفلفل الاحمر وغادي نخلط الخليط ديالي بهذا الشكل. المكونات ديالي كلهم باش يتجانسوا مع الكفته، ما نحاولش انني نفرشتو لان بغيتها تبقى ليا بالطريفات حتى كطيب ليا الكفته ديالي. هنا غادي نجي الطاكوس. هنا راه بديت غير ما تسجلياش. غادي ندير انا هاد لاصوص بيك برجر، كتجي حلوه وكتعطي واحد اللذه زوينه لهاد الطاكوس. وانتم ممكن ديروا اي صوص بغيتو. غادي ناخذ شويه ديال صدر الدجاج وشويه ديال الكفته الفريت هنا الكيتشوب وغادي نسد الطاكوس ديالي. هانتوما البنات راه الخبز كيكون ناجح لان هانتوما ما كيتكسر ما والو. غادي نسد بهذه الطريقه باش ما تخرجش لي الحشوه من الجوانب. بهذا الشكل. انا الاولى ما درتش فيها الجبن المربع، ولكن هذه غندير فيها الجبن فخوماج ساندويتش. كيبقى اختياري، الا بغيتوه ما بغيتوش على خاطركم يعني لازم تيبقى اختياري. هنايا الا كانت عندكم هاد الماكينه ديال البانيني ممكن تخدمها، ما عندكمش ممكن ديروا غير المقلاة فاش يتحمر، يعني على حسب اللي عندكم. هنايا كيف ما كتشوفوا من الداخل كيجي زوين بزاف بزاف البنات. نتمنى تجربوا هاد الوصفه ديال الطاكوس منزلي. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو ليا تعليق ولايك.